ابتدأ الحلم للنادي البافاري بعد تحقيق الخماسية التاريخية في موسم 2013، حيث أنه حقق أولا الدوري في الأول من شهر مايو، ومن ثم حقق دوري أبطال أوروبا بعد مباراة انتهت ب2-1 لبايرن ميونخ على بروسيا دورتموند في ويمبلي في صباح 25 من مايو. ومن ثم في الأول من يونيو حقق البايرن الثلاثية التاريخية بفوزه بكأس ألمانيا بعدما انتصر على شتوتغارت بنتيجة 3 أهداف إلى 2. بعدها حقق البايرن رابع ألقابه بعد تولي المدرب بيب جوارديولا التدريب في الصيف بعد توقيعه على العقد في 16 من يناير. وبعد خسارته السوبر الألماني أمام دورتموند ب4 أهداف لهدفين 27 مليون يورو، مهد المدرب جوارديولا مسيرة ألقابه بعد انتصاره في مباراة ضد تشيلسي انتهت ب5-4 بضربات الجزاء، وتوج بلقب السوبر الأوروبي. وبعد انتصاره على الرجاء المغربي بهدفان بلا مقابل توج بكأس العالم للأندية، وبهذا أكمل الخماسية بفقدان لقب كأس ألمانيا لإكمال السداسية. ولكن فلنقدم بعدها ب4 مواسم ولنرى ماذا فعل البايرن في البطولات الخمس. نبدأ أولا بذكر التغييرات في منصب المدرب. بعد رحيل جوارديولا جاء كارلو أنشيلوتي لتعويض رحيل المدرب الإسباني، ورحل الإيطالي بعدها بسنة ليتولى منصب المدير بعدها ويلي سانيول، وأيضا بعد رحيله جاء المدرب يوب هانكس. واستمر الأمر حتى نهاية الموسم الماضي حيث جاء المدرب نيكو كوفاتش. والآن فلنبدأ بتلخيص في هذه المدة في البطولات الخمس. فلنبدأ أولا في الدوري، حيث أنه حققها طوال هذه المدة. وفي الأبطال استطاعوا الوصول إلى دور نصف النهائي 3 مرات، ودور ربع النهائي مرة واحدة. وفي كأس ألمانيا وصلوا إلى دور نصف النهائي مرتين والنهائي مرتين وانتصروا بمرة. والسوبر الألماني وصلوا إلى النهائي 4 مرات وانتصروا في 3 منهم. والآن نحن في عام 2018. جاء إلى النادي ألفونسو ديفيز وليون غوريتسكا وزيش كانابري. كان البايرن وصيف الدوري من الجولة 22. في الأبطال تأهلوا إلى دور 16 ضد نادي ليفربول، وانتهت مباراة الذهاب بالتعادل السلبي. وما بين الذهاب والإياب تصدر البايرن الدوري في الجولة 25. انتهت مباراة الإياب بثلاثية لهدف لنادي ليفربول، وخرج البافاري من الأبطال. انتصروا في كأس ألمانيا ضد نادي السوبر الألماني، انتصر بخماسية على نادي اينتريخت فرانكفورت. تم تعيين مدرب جديد والذي هو هاينز فليك. جاء إلى النادي لوكاس إغنانديز وبنجامين بافار. في أول مباريات كانت نتائج البايرن متقلبة ما بين التعادل الإيجابي والانتصار، ولكن بعدها تصدر الدوري في الجولة 23 قبل مباراة الذهاب في دور 16 ضد نادي تشيلسي التي انتهت بثلاثية بلا مقابل للبايرن. وبين الذهاب والإياب حسم البافاري لقب الدوري الألماني بعد فوزه على نادي فولفسبورغ في مباراة انتهت بنتيجة 4 أهداف بلا مقابل. في إياب دور 16 ضد تشيلسي انتصروا برباعية لهدف. وقبلها في نهائي كأس ألمانيا لعب البايرن ضد باير ليفركوزن وانتصروا برباعية لهدفان. هكذا جلب البايرن الثاني لقب بالموسم. في دور ربع النهائي وقع البايرن ضد النادي الكتالوني، وكانت المباراة في 14 من أغسطس. لكن صدمة كبيرة لكل مشجعين النادي الكتالوني، حيث أن البايرن أخذ المباراة بجدية تامة وانتهت ب8 أهداف للبايرن و2 لبرشلونة. ولكن قبل مباراة نصف النهائي كان البايرن قد حسم السوبر الألماني بعد تفوقه على نادي بروسيا دورتموند ب3 أهداف مقابل 2. هكذا يكون البايرن قد حقق رابع لقب في الموسم. لنعود لمباراة نصف نهائي دوري الأبطال. وقع البايرن مع نادي ليون يتقدم النهائي عبر نوال بالثالث بالهدف الثالث ليفاندوفسكي. وبعد هذه المباراة التي انتهت بثلاثية للنادي البافاري، في الجانب الآخر كان نادي باريس قد تغلب على نادي لايبزيغ بثلاثية أيضا. وكان النهائي سيلعب في البرتغال تحديدا في استاديو دالوش. كان التاريخ في 23 من أغسطس، وجاءت مباراة الأمل. مرة ثانية يرفع كرة خطيرة بالراس وجول. نيمار متسل بابي نيمار وجول نيمار وشوبوموتينج مبدعا ورائعا وكان له.
وبعد تحقيق خامس لقب في الموسم، تبقى للبايرن بطولة أخيرة والتي كانت كأس العالم للأندية، وكان البايرن قد تأهل إلى النهائي بعد انتصاره على نادي الأهلي المصري بثنائية، وقابل نادي التايجرز المكسيكي في ملعب المدينة التعليمية. وبعد مباراة انتهت ب1-0 للبافاري، حقق البايرن السداسية التاريخية بعد عاناء دام سنين طويلة. استطاع البافاري تحقيق الحلم المفقود